تكلمت عليها دول، واحد يقول سجلها وواحد يقول سجلها، انت اللي قلت تشيلها تشيلها، ما من دول السبعة يقول هذا لا يا رجال ربعكم هناك، من فضلك خلينا نكمل حكي. ربعكم هناك موقفهم زين وثابتين بالقاع، واشتلوهم شتلة قوية، بس يريدون 400 يعززون موجودهم، 400 من الشجعان اللي يقاتلون من فضلكم، يقاتلون مثلهم، كون ما يتزحزحون من القاع. هذول 400 راح اسميهم قوة صدام، ترى اذا انهزمتم. اللي ينهزم، اللي تزحزح منكم من مكانه، ومعنى اني متزحزح ترى من مكانه. ها؟ زين، اللي يريد يروح بهالروحية هذه 400 يريد، اللي يريد يروح بهالروحية يجنب يقف هنا. احنا ردنا بس 400 القوة صدام، شو كلكم طلعتوا. طيب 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 من فضلكم، اذا تسمعوني شوي. اذا من مو ادري ربعكم جيش شعبي هناك هم جاي كون ممتاز. تعال، اذا من الان نعتبرهم كلهم قوة صدام وتمشيهم كلهم على الواجب. يا رجال من فضلكم، من فضلكم يا رجال. اذا بعد الان تذكرون انتم عراقيين، وتذكرون انتم عسكر، وتذكرون انتم قوة صدام. اللي لا سامح الله يتزحزح منكم ترى مثل ما اني متزحزح. اللي يتزحزح، واللي يتزحزح منكم ترى تعاتباني عتب، ما اقول بس عتب رجال. ها؟ تذكرون هذا؟ توكل على الله، توكل على الله. خط نظر، خط نظر. ابو خليل ارجع شوي.